كثر ما مشتاق وحبك بنفسي. الله ياخذك. وقفت الامريكان حسبالي تاكسي. لا لا لك عايش عايش. لو راح عطر الورد عطرك يظل يفوح. الله الله لك ونه. ايش ما طال بينا البعد ساكن تظل بالروح. الله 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 انك شاعر. ولك سلطة وجاهلك يمي وإلك مال. ولك مال. سلطة وجاهلك يمي وإلك مال، قلبي ما عشق غيرك. ولك مال. الله يساعد الراسب. ولك مال. والناجح الف رحمة على ابويا. الله ولك مال. لك مال. ولك اريد انصب عزل نفسي وخيمة. وخيمة. لان ما ظل لي قدر يمكم. وقيمة ناس مبربعة تمن وقيمة، وانا اللبلبي حسرة علي. الله الله الله. والنعم والنعم والله لو يوم المسدس كان تركت الجو. جاوب جاوب حسن جاوب. ماذا تريدني اجاوبك؟ اطبخ وافكر بيك يا حلوة العيون. الله الله. وبالمرقة اخبط شاي حسبالي معجون. الله الله الله. لك ونه كنت بينك محمد يفيدك. الله عليك يا حسون. الله عليك الله. انت هم وسخ هم كذاب واكبر حديقة. الله الله. اكبر حرام وياك اوقف باللوبي دقيقة. الله الله. صدق وسخ هو الولد مو كذب. الله. لا انه جميل. انه جميل. انه فتح. ولكن الاشعار تضرب ولا تطبق. تقاس ولا تضرب. تضرب ولا تقاس. ماذا شلون؟ تضرب وتقاس. هذه الامثال وليست الاشعار التي تضرب ولا تقاس. بس نفس الشيء، المهم النية. ولك تبكي تهل دموع صدقنا العيون. الله. السبب مو فرقاك بس ترى طبيها صابون. الله الله الله. جاوب حسن جاوب. هاي وافكر بيك. هاي صابن وافكر بيك. كم له هو كمل قبل شوي قاله ايش بيك يا محمد؟ المهم الدخولية. كمل. صافن وافكر بيك حسبالي ايش. الله. بالاخير ايش طلع؟ كمل. ذبولكم حكاية ذبولكم. ولك وين البخت يا فلان وتقول لي مبخوت. الله الله. صرت اشتغل دفان ما حد رضى يموت. الله الله. ارد علي الشعر الجديد. وتقول له مبخوت. رحت اشتغل دفان. ولك ستيفن ما عرف حالي ولا جاك. ولا جاك. شو تريد تقول على العافك؟ ولا جاك. ولا جاك. ولا جاك. صبانه ما بقت عندي ولا جاك. بنشر بالطريق وطق علي. اوه. ولك يا شهودة بتضاريسك زاد عشقي واستوائي. واستوائي. واختل طولي وعرضي واستوائي. واستوائي. بمضيق اصبحت على خط استوائي المناخك معتدل ما تمطر علي. تعجبه النسوان تجيها sister. وانا 12 دكتور والفراشة تفتر. أولي. مريض مريض الله يساعدك. ولك يضحك حبيب الروح حسباله احبه. ما يدري زوج نعال يعتق وذبه. والله والله تجديد حلو، تغيير حلو، كل شيء حلو. الله انك شاعر. بكيس يعد مناك بساعة الضيق. الله الله. صدقني خل اعداك ما تبلع الريق. أولي. كفو كفو الك ولهلك. حسون هواية من البشر حلوين بس انت الك ميزة. ميزة. تدخل للقلب تهريب ما يحتاج لك فيزا. الله الله. ردوا لك محمد. ولك مرة دار الولف. اي. ولك مرة دار الولف طارن وراي 5 كلاب. اويلي. وما جن وراك نص ساعة ظليت تركض الشوفة الاحباب. اذا شوف ما جن وراك خاف يطبن علينا. الباب. وما هي فعاليتك أنت؟ يا نوس بلنا تصدق حبيت بخبال. الله. تاليها فتحت كاميرا طلعت لي رجال. ويلي حلو عاشو. عاشو احبابك يا كنافه. الله عليك. اقصد بدريه. الله الله يا استاذ مصطفى. ايها الكردي تتعاقل انت هواي يا عمي كافي. يا عمي كافي. قلبي بعد الروح مو كنت حافي. أويلي. والله العظيم كلنا. الله عليك، لك عاش صوتك، عاش لسانك، الله ياخذك انت بس اضحك هذا فيسي. يبدو بأنه والله خطير العظيم للغاية. شحات زردومي. أيها الكردي، مخبر وأحبك موت، حب يهدم الحيل. الله. عاد انت شوف شلون حب المخابيل. الله عليك. الله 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 الله، اريده استاذ اريده. الله عليك. اقول لك انت النوس. شنو بس تعرف الله والله واضحك فطير. انا لا، كلش كده ألعب معك كلش شنو؟ احبه. يا عنوس، تدري شو وقت انساك والليل ما انامه؟ ايه. ايه. تسمع بالعصفور هو لابس شنو بيجامه. لك الله، لك عاش، لك عاش، لك عاش. ايها الكردي، وين؟ ايها الكردي، تبكي تهل دموع، صدقني العيون. السبب صدقني مو العيون. فرقاك الله. بس طبيها صابون. يجي لها يا حولت ما فيه لينا. الله، هيا كنافه يا انطلقي. حولت ما فيه آدم ترى يخوف بيهم تعبنا يضيع لو ننطي العيون. الله الله، انا احفظها جيدا، هل تريدين ان اكمل؟ كمل. لا والله وتزعلين، عد شنو منين؟ ايه. النوبة جنة قال صار الشغل زين. الله. لو بيجي الله. القرآن لو ما بيجي. خلي رجال. الله. حصلنا منهم غير بس سلمت الحال. كم عوذة كم ميمة رحتي وطلبتي. يا نوس. إيه؟ اعطيني مجال يا معود، ابو صغير. بقول لك خمصتنا انت، الله مع الله، دشكت خليه يسمع، خليه يركز شويه، سوي mute، سوي mute. كم عوذة كم عوذة كم ميمام رحتي وطلبتي. هسه الرجل مو زين. إيه؟ لما نفكتي. أويلي يا أخي، غسل وطبخ وأطفال سهلة قلنا، بس ويا عمتي شلون لو ما عزلنا. ليش انت بنت جواد حسبيها امك، لو اكون اصيلة وحوك هابل تذمك. أويلي. الله. لا تزعل، لا تزعل، التشبيه بس نازل الريق، لو بس وحدنا نطير غير اطلع لك العيد. الله، طلعي لي خوب العيد وانت بغرفتك. ايه. غير المشط شهرين ما مر قبلتك. ما الحق، ما الحق على البيت، كل ساعة خطار، ما افكر اهتم بيك، القى الوقت صار. يا عزيزتي، ان شاء الله قابل هيك من حل الاثنين. إيه. يدري ببعض نسوان ما تسوى فلسين. طلقني، طلقني، اريد ارتاح والغايب لكم. اطلقك؟ بس ابني يبقى وياي، ما يبقى عندكم. ولك ما طلقك لو موت، لو مو رغبتك، اخذ عليك اثنين واخذ غرفتك. الى عقلك انت تريد تاخذ واخليه شوية نفس على الراس موت يا ابني. بالقصف، اقصد بالعكس راح ارتاح حسبالك اهتم، بالعكس راح ارتاح حسبالك اهتم. إي والله. اخذ عليك اثنين وانت بجهنم. ويلي. هذا شوي يضحك. ما قد خلي. فطير. معود خلص، هذا بس قال شو اسمه، لك عاش والله حلو. ايها الكردي، لو راح عطر الورد عطرك يظل يفوح. يفوح. ايش ما طالبين البعد ساكن تظل بالروح. الله الله. يا نوسة. هي ظل ان شاء الله. ألا أنت تعرف مليون روسز؟ إنك ترتدي الباندا أنا وهذه أعرف. البدلة. هي عارفه مليون راس. حسنا، سأقرأ لك شعر على وزن مليون روسز. يلا يلا، قول لي قول لي جدا يعني. ولك نشوف. أحبك حب الهدب للعيون. إيه. مثل حب مستر ايكس المليون. الله. لك عاش، لك الله. والله عايشين اللحظة. الله عليك أيها واحد الكردي. يضحك، واحد هيجي حقير. أول يقول مرة دار الولف وطارا ورايا كلاب. إيه. الله. ونص ساعة ظليت أركض لشوفة الأحباب. أويلي. لك عاش، ويلي هذا. شلون قلت؟ لفاتش الضيم يا روحي علج مر. ايه. الله عليك الله. وأشوفك مو عسل شفتك. ايه. عسل مر. I got supplies. عسل مر، أنا الدنياي سوتني على الجمر، عجوز مسودنة وتفوز عز. بيا. أويلي. الله. الله عليك يا نوس. انس اقرا لي ابو ذئه. ما حافظ والله ابو ذيات. انا هواي استغرب. هو إيه. استغرب هواي من هاي القضية. قال ليش عندك وبالحضرة شو تريد؟ هاي الحضرة بس للشيعة هي. قلت له هواي متوهم بالحساب، حضرة حيدر للكل البرية، المسيح السابق اليزيد الكردي التركماني الشيعي السني والكل الورود، نلتم ورد وسط المزهرية. علي عندنا خليفة وتاج نخليه على الراس ونبايعه بيوم الغديرية، أول ثاني ثالث رابع يصير، المهم نحبه رغم هاي الطائفية. أنا من كردستان العراق واسمي علي، وابن عمي عباس من الأعظمية. اضطريت أدور له من كنت حاتي، لقيت بصفي بس عجوز طلعت طرشة خطية. الله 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 عاشا والله. يا له من إبداع أيها الكردي. يا أخي يا علي، يعني لقد حركت المشاعر، لقد حركت المشاعر القلبية. صوتك يا علي كلش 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 حلو. الله يسلمك صوتك. والله بس لو ساكت احسن. الله ياخذك رقم واحد. وين راح اموت؟